مساء الخير عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. نبداو حصه اليوم، الدرس الثاني من بعد ديال الرساله. الدرس ديال دوموندي اكسبتي ريفوزي اون اوتوريزاسيون، يعني كنطلب الاذن او كنقبل الاذن او كنرفض الاذن. يعني نشوفوا ثلاثه ديال المراحل. لا بروميير فراز، وهذا ما هذاش هذه سو سون با دي فراز، هذا ان ديالوج فيه ا بي سي. Puis-je partir au cinéma avec mes amis؟ اسمحوا لي نسيت من الانتروناسيون. يعني هل يمكنني ان اذهب مع اصدقائي الى السينما؟ الجواب اللي كان وي tu peux partir، نعم يمكنك ان تذهب. نو tu ne peux pas partir. هنايا درنا لكم جوج الاجوبه اللي ممكن يكونوا على حساب هاد الجمله هذه، يا اما غنجاوبوا بوي يا اما غنجاوبوا بنو. يعني ماشي جوج الاشخاص واحد قال وي واحد قال نو. حنا عطيناكم يا اما غادي تكون سميتو، يا اما غتكون هذا الجواب على هذا السؤال يا اما الجواب على هذا السؤال هذا او الاذن. الوغ بور دوموندي اون اوتوريزاسيون، باش نطلب الاذن من عند واحد الشخص كنقدر نستعمل مجموعه من العبارات. لا بروميير اكسبرسيون اللي غنجبدو هي بويج. شنو هو بويج هي جو بوي، نورمالمون هي جو بوي اصلا، ولكن هذا اش يكون سو لو فيرب بوفوار مصرف في السوبجونكتيف، فعود ما نقولوا بهذه الطريقه جو بوي هي غير صحيحه، كنديروا انفيرسيون دو سوجي هكا وكنديروا بويج. انا باش نوريكم منين جبناها بويج. داكوغ. الوغ هذا لو فيرب بوفوار صرفنا في لو سوبجونكتيف، ولكن اضطرينا اننا نديروا لو سوبجونكتيف زعما نقلبوهم، حيت ما يمكنش تكون هكا الجمله جو بوي خاطئه. الوغ هنايا في هاد لا فراز ا puis-je partir au cinéma avec mes amis، هل يمكنني ان اذهب مع اصدقائي الى المدرسه؟ هنا شنو كندير؟ واش كنطلب الاذن ولا كنقبل هذيك الاذن او كنرفض الاذن؟ هنا كنطلب الاذن لانه عندي اول حاجه في الاخر كتنتهي بعلامه استفهام، يعني سي اون دوموند يعني طلب. الوغ في لا بروميير فراز عندنا دوموندي une autorisation. باش عرفناها اون دوموند، باش عرفناها طلب، حيت استعملنا فيها بويش. داكوغ. نمشيو للجمله الثانيه وغادي نشوفوا الجمله الثانيه شنو فيها. الجمله الثانيه فيها وي tu peux partir. هنايا ما بقيناش كنطلبوا، هنايا جاوبنا على الطلب ديال الشخص. شنو هي وي tu peux partir؟ يعني هنايا واش قبلنا، واش حنا دابا في الشطر هذا واش اكسبتي ولا ريفوزي، واش قبلنا الطلب ديالو ولا رفضناه؟ قبلناه لانه بدي بوي. ها وحده. اذا ليكسبرسيون اللي كتبين على اننا nous avons accepté يعني قبلنا الطلب ديالو هو tu peux oui tu peux. هاد الجمله هادي. ودائما لو فيرب بوفوار، دائما اي فيرب عندنا في دوموندي اكسبتي اون اوتوريزاسيون كنتبعوا ليه واحد لو فيرب اللي ما مصرفش، بحال هنايا فيرب ما مصرفش تيكون في الاصل ديالو اللي هو لانفينيتيف. داكوغ. او هنايا في الجمله الاخيره نو tu ne peux pas partir. هنايا اشنو هنا غنكتبوا ريفوزي، باردون ماشي ريفوزي، سمحوا لي، اكسبتي ماذا؟ اكسبتي اون اوتوريزاسيون، يعني تطلب واحد زعما تقبلوا الاذن، يعني كتعطيه الاذن باش انه يخرج مع الاصدقاء ديالو. الجمله الاخيره نو tu ne peux pas partir، في حال الا كان السؤال ديالنا هو هذا بدنا نجاوبوا وي احنا جاوبنا، او نقدروا نقولوا نو tu ne peux pas partir. الوغ هنايا واش حنايا قبلنا ولا رفضنا؟ هنا كاين الرفض، كاينه ريفوزي. باش عرفناها كاينه هذه نو tu ne peux pas. لاحظتوا بانه استعملت نفس الجمله tu peux، استعملتها في القبول في اكسبتي واستعملتها في ريفوزي، فقط اشنو ضفت عليها غير نو با، وعطاتني بدلت ليا من اكسبتي لريفوزي. وغنكتب هنايا refuser une autorisation. داكوغ. الوغ في هذه الحصه شفنا الدرس باقي ما كملناش، شفنا هذا الدرس ديال دوموندي اكسبتي ريفوزي اون اوتوريزاسيون، يعني كنطلب الاذن او كنقبل الاذن ديال الشخص او كنرفض الاذن ديال واحد الشخص، او تقول حنايا الاستئذان او الرخصه. الوغ puis-je partir au cinéma avec mes amis؟ هنا كنطلب الاذن. مثلا قال لكم الاستاذ دون سيت فراز كيس كون اكسبريم، غتقول ليه هنايا اون اكسبريم اون دوموند ولا دوموندي اون اوتوريزاسيون. باش عرفتيها
بويج، حيت بويج المعنى نتاعها هل يمكنني، يعني يلا كنطلب الاذن. الجمله الثانيه oui tu peux partir. dans cette phrase qu'est-ce qu'on exprime هنايا on a accepté، قبلنا الاذن ديالك باش عرفنا بان قبلناها حيت استعملنا oui tu peux اللي هي نعم يمكنك. الوغ في الجمله الثالثه non tu ne peux pas partir، هنايا اشنو علاش عبرنا على الرفض ديال الاذن، يعني ريفوزي اون اوتوريزاسيون. باش شنو ليكسبرسيون اللي استعملنا باش رفضنا هي non tu ne peux pas، يعني لا يمكنك، لا يمكنك. دابا غنحاول نعطيكم لي زيكسبرسيون ديال القبول وديال الرفض. بالنسبه منين تنكون تندير جمله عاديه عاد غادي نشوفوا لي دوموند ديال الرسائل اللي مهمين هما اللي غنحطوا عليهم شويه. الوغ نبداو دابا بهاد لابارتي الاولانيه. الوغ نبداو لا بروميير بارتي لي زيكسبرسيون. غنكتب هنايا اكسبرسيون يعني العبارات اللي غنستعمل. اكسبرسيون اولا اللي كنستعملهم pour demander une autorisation، اللي كنستعملهم باش كنطلب واحد الطلب او واحد الاذن. كشفنا puis وممكن نشوفوا حتى je peux. كاينه كذلك est-ce que je peux، كلها كاينه est-ce que je peux. هادو كلهم كينتهيو في الاخر بعلامه الاستفهام. داكوغ. كنتمنى انكم تكونوا هاد الجمل اللي كتبت لكم دابا، هاد الديالوغ اللي كتبنا قبيله يتكتب كامل ويتسطر ويتقاد. الوغ est-ce que je peux، وتتمنى غتكون هاد القاعده. كاين عاوتاني est-il autorisé à، علامة استفهام. est-il permis de، استفهام. كاين عاوتاني est-ce que c'est toléré ولا. صافي حنا شفتوا بلا ما نكثروا في لي زيكسبرسيون باش ما تلفوش. الوغ هادو كلهم عندهم علاقه بطلب الاذن وكنتبع لهم كاملهم ان فيرب ان انفينيتيف. ما معناها مثلا الجمله puis-je sortir avec mes amis au cinéma. puis-je sortir كنستعملوا مع جو لو فيرب ان انفينيتيف sortir. puis-je مثلا نعطيكم لنا الجمله التاليه. الجمله التاليه مثلا sortir aux toilettes. هذه جمله غنحاول نضيف على جميع هاد لي زيكسبرسيون. نقدر نقول puis-je sortir aux toilettes، je peux sortir aux toilettes، est-ce que je peux sortir aux toilettes، est-il autorisé à sortir aux toilettes، est-il permis de sortir aux toilettes. لاحظتوا بانه ما بدلت والو في الجمله، يعني كاع هادو كاملهم اللي كتبي تركبهم في الجمله لو فيرب اللي كيجيو من موراهم تيكون في الانفينيتيف يعني في الاصل ديالو. puis-je manger ces biscuits، je peux entrer dans cette salle، est-ce que je peux lire le texte، est-il autorisé à prendre ton stylo par exemple، est-il permis de partir au café avec mes amis بحال هكا. شنو المعنى كامل ديالهم نفس المعنى. puis هل يمكنني، je peux تاهي هل يمكنني، est-ce que je peux هل يمكنني، est-il autorisé à هل مسموح ب لا هل مرخص ب، est-il permis de هل مسموح ب. يعني كلهم عندهم نفس، واخا كيختلفوا في التعبير ولكن عندهم نفس المعنى. داكوغ. هادشي pour demander une autorisation. دابا غادي نشوفوا pour accepter une autorisation. pour accepter une autorisation عندنا بزاف باش انك تقبل واحد الاذن. كيفاش باش تجاوب؟ كتقول مثلا وي كيف ما شفنا قبيله في الجمل tu peux، وكاينه ما كاينش علامه الاستفهام لانه هنايا طلب، هذا ما بقاش طلب، هذا ولا قبول. وي tu peux هادو الناس كلهم غادي نستعملوهم هنايا. est-il autorisé à، oui، وغادي نقلبوها il est autorisé à، il est autorisé à
est-il permis de? Oui, il est permis de. وكاملهم بحال هكا plus verbe à l'infinitif. صافي نفس الجمل غير حنايا عاودنا درنا فيهم القبول نفس. ودابا غنمشيو نديرو لا تخوازيام بارتي اللي هي رفض الطلب اللي هي ريفوزي. وفعما نستعملو فيهم وي غندير بلاصتها نو. و تو سامبلومون غادي نديرو باش نرفضو غنديرو نو tu ne peux pas. غندخلو غير نو با. وي il n'est pas non non il n'est pas autorisé. يعني نفسهم غندخلو لهم غير ديك نو با وغادي يولاو ريفوزي. الوغ بوغ باش تعرفوا اش كنهضر. refuser une autorisation. pour refuser une autorisation باش نرفض الطلب ديالي غنستعمل نفس الجمل ولكن في العوض ما ندير وي غادي ندير نو. داكوغ. وهنايا عندي تو غادي ندير تو. غندخل تو غنكتبها كيف ما هي ولكن غندخل نو. ديك لا نيغاسيون اللي كتديروا اللي كنقولوا حنا نو tu ne peux با. داكوغ. هادي عاوتاني غادي نشوف هاد الفيديو باش نلقاو باش نخلي لكم هادوي باش تعرفوا كيفاش خرجت لي زيكسبرسيون. tu ne peux pas ناخذ نفس الجمله هي وي elle est autorisée à غادي ندير حتى هي فيها نو وغادي ندير il وغادي ندخل نو با هنايا وغنقول نو il n'est pas autorisé à. وهنايا oui elle est permis de غادي ندير نو il وغادي ندخل نو با هنايا وغنقول il n'est pas permis de. وحتى هما كيتبعوا ان فيرب à l'infinitif يعني لو فيرب كيبقى في الاصل ديالو. هذا بالنسبه للشطر الاول. هادشي دابا اللي شفنا لحد الان هادو جمل عندهم علاقه بلوغال يعني بالشفوي. فاش يكون عندكم ان ديالوغ فاش كيكون عندكم ان ديالوغ ولا تيقول لكم الاستاذ شي سيتوياسيون خصكم نتوما تخرجوا منها لي نونسي. كيفاش؟ دابا مثلا حنا دابا عطينا لكم القاعده. هاد القاعده كلها غتكتب وابخي غتسدوها غادي تحطوها في اطار باش تبقى عندكم. هذه لا بروميير بارتي هذا غير الجزء الاول. دابا مثلا كيفاش مثلا في التمرين كيفاش غيتحط لكم بحال هكا. شنو كيفاش السؤال اللي يقدر يتحط لكم في الامتحان. السؤال غيكون كالتالي. مثلا نقدر نعطيكم سيتوياسيون دو كومونيكاسيون. سيتوياسيون دو كومونيكاسيون. شنو هي هاد لا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون؟ يعني من يتكلم مع من كيهضر وشنو تيقدم في الجمله ديالو. مثلا نقدر نقول لك ان ولا اون في demande une autorisation autorisation انا كملت هنايا. une fille demande une autorisation à son père de sortir avec ses amis. هذه كتسمى وضعيه. يعني هنا شنو قصدنا بها؟ واحد البنت كتطلب الاذن من عند الاب ديالها باش تخرج مع صحاباتها. هذه وضعيه. حنا مثلا انا غنقول لك جاوب لي على هذه الوضعيه. يعني ماذا شنو غدير هنايا؟ انا غادي خصك تعطيني لينونسي الجمله المنطوقه. شنو هي الجمله المنطوقه؟ يعني الجمله اللي قالت هاد البنت. الوغ حنايا غنديروا راسنا حنا هما هاد البنت هادي اللي غادي تطلب الاذن من عند الاب ديالها. اذا ماذا حنا غنكونوا هما هاد البنت اللي غتطلب الاذن. اذا غنحطوا راسنا بلاصتها. يلا شنو غتقول هاد البنت هادي للاب ديالها؟ اول حاجه غتعيط ليه بابا. داكوغ. مثلا غتقول ليه بابا. حنا غنكونوا حافظين لي دوموند دوتوريزاسيون اللي درنا قبل في الدرس. مثلا غتقول ليه بابا عندنا شفنا بويج شفنا جو بو شفنا ايتيل اوتوريزي شفنا ايتيل بيرمي دو. نتوما حفظوهم كاملين وحده استعملوها. غتقول لي مثلا بابا est-ce que je. هاد البنت
ما غتبقاش مجهوله، غتولى هي تهضر على راسها، غتقول اسكو جو بو. نكملوا الجمله ديالتنا اسكو جو بو. شنو بغات، شنو الطلب ديالها هو sortir avec ses amis. وغنكملوا الفكره ديالنا. بابا اسكو جو بو sortir avec، وغنبدلوا بلاصه سي، ها هي سي هادي غنديروا بلاصتها مي، حيت دابا هي ولا تهضر بابا اسكو جو بو sortir avec mes amis، وغنديروا ان بوين دانتروغاسيون. وهنايا حنا نجحنا درنا فيها اون دوموند دوتوريزاسيون اللي استعملنا فيها ليكسبرسيون اللي هي اسكو جو بو. صافي، هذه بالنسبه لا دوموند. الا حنا عطينا لكم مثلا العكس، انتبهوا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون، عطينا لكم بحال هكا اون في دوموند اون اوتوريزاسيون ا سون بير دو سورتير افيك سي زامي، كاين ما كيعرفش كيفاش يتعامل معاها. راه بحال قلنا لك كنتي غادي في الطريق تلاقيتي مع واحد الراجل غادي في الزنقه وانتيا ما عرفتيش الطريق رجع عرفنا مثلا، شنو خاصك، شنو غادي دير؟ غادي تقول لي غنهضر معاه نسولو اذا اش خاصك تقول لي، غتقول لي عافاك الله يخليك السلام عليكم اسيدي، عافاك الله يخليك فينا هي الطريق جمع عرفنا. يعني حنا كنحطوك في واحد الوضعيه وانت خاصك تمثل راسك هو داك الشخص اللي موظف. نفس الشيء هنايا، هاد البنت بتخرج مع صحاباتها بطلب الاذن من عند باها، يعني نتوما غتقوموا بالدور ديال ديك البنت، يعني نتوما على بلاصتها اشنو خصكم تقولوا، يعني خصنا نكونوا حافظين لي دوموند دوتوريزاسيون. نمشيو دابا للعكس. انا نعطيك جمله منطوقه انونسي، نعطيك جمله منطوقه يعني جمله قالها واحد الشخص، وانت او انتي خصك تعرفي شنو غتقولي. مثلا est-il permis de jouer à ton téléphone? Est-il permis de jouer à ton téléphone؟ يعني هل مسموح لك هل مسموح باللعب بالهاتف ديالك؟ هذه جمله منطوقه. هذاك الشخص اشنو علاش كيعبر فيها؟ كيعبر على واحد اون دوموند دوتوريزاسيون، يعني طلب الاذن، وباش يعبر على طلب الاذن ديالو بهذه ايتيل بيرمي دو. شفناها حنا هنا عندنا لي نونسي، حنا غنطلبوا منكم سيتوياسيون دو كومونيكاسيون، ما غنكتبهاش كامله راكم ديجا شفتوها. دو كومونيكاسيون يعني خاصك تقول لي شكون تيهضر في هذه الجمله، شكون اللي قال هذه الجمله ولمن قالها، وكاس كيل دوموند دون لا فراز، اشنو كيطلب. تو سامبلومون عطا الله ما تقولوا، تقدر تقولوا اون في ان غارسون، داكوغ بحال هكا. اش كيقول هنايا في هذه الجمله، اشنو علاش كيعبر هنا؟ كيطلب الاذن. اذا اش غتقول لي ان غارسون دوموند، اش كيطلب؟ اون اوتوريزاسيون، يطلبوا الاذن. دوموند اون اوتوريزاسيون، لمن كيطلب الاوتوريزاسيون؟ هذا الولد تيطلب اوتوريزاسيون لمن تيقولها؟ يا اما لخوه يا اما لختو يا اما لبا يا اما لمو يا اما الصديق ديالو، ماشي مشكل. الوغ دوموند اون اوتوريزاسيون كي مثلا ا سا مير، ا سا مير. فوالا حد الان باقا ما كملناش. ان غارسون دوموند اون اوتوريزاسيون، حيت هنا كاينه اون دوموند اوتوريزاسيون. علاش كيطلب اوتوريزاسيون؟ باش يلعب في التليفون ديال الام ديالو. الوغ ان غارسون دوموند اون اوتوريزاسيون ا سا مير pour jouer à، وغنحيدو بلاصتو وغنديرو سون، هي pour jouer à son téléphone. داكوغ. الوغ هادشي في حاله طلبنا منكم لينونسي زعما سيتوياسيون. الوغ طلبنا منكم الا عطيناكم بحال هكا un garçon demande une autorisation à son père à sa mère pour jouer à son téléphone، هذه وضعيه. يعني شنو خصكم جمله منطوقه، يعني داك الدرج غايقول لامو هذه الجمله est-il permis de jouer à ton téléphone. او الى عطيناكم العكس، عطيناكم جمله قلنا لكم عطونا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون، ها كيفاش خصكم تجاوبوا. هذا بالنسبه للجزء الاول. الجزء الثاني غندير لكم فيديو اخر باش نهضروا فيه على رساله، هو الجزء المهم جدا.